السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حاولنا نخصصوا اليوم هذه الحصة بالنسبة للتروازيام ماني كوليج، وبالضبط في الدرس ديال الرياضيات. كنا قمنا بالدرس الحصة اللي فاتت. في التسجيل اللي فات درنا الدرس ديال لي فونكسيون لينيير اي فونكسيون افان، يعني بجوج بهم. يعني الدرس فيه جزئين، جزء تيهدر على فونكسيون لينيير وجزء تيهدر على فونكسيون افان. دابا بعد انتهاء من الدرس حاولنا ندوزو نديرو لي زيكزارسيس. هادوك لي زيكزارسيس باش نجيو نفهمو الدرس اكثر فاكثر من خلال هاد الحصه هادي. نبداو نمشيو مباشره ليكزارسيس 1 فونكسيون لينيير. يعني هاد ليكزارسيس هذا تيهدرنا على داله خطيه، فونكسيون لينيير. الوغ سوا لا فونكسيون لينيير اي عندي اف جوج نقط تفسير اكس، تنديرو هاد السهم هادي، تدير اكس وتدير هاد السهم جوج اكس مباشرة. تشوف نتايا هاد العبارة هادي تمارين أولا في الدرس. عندك اكس عطيك هاد السهم هادي جوج اكس، سيتادير تعني هادي، سيتادير أن اف دو اكس إيتيكال جوج اكس. وغتشوفوا هاد العبارة بزاف في الدرس ديال لي فونكسيون. غتلقى اف اكس تيجيب واحد السهم اكس مباشرة تعرف هادي راه تيقول لك اف دو اكس تساوي لنا اكس، اولا اف اكس يؤول الى مثلا ناقص 3 اكس، هادي راه هي اف دو اكس ايتيكال 3 اكس. باش ما تحاولوش ترتبكوا فاش تشوفوا هاد القضيه. دابا انا حاولت شرحت لكم غير هاد البارتي في هاد ليكزارسيس هاديك باش ندوزو لا ريبونس مباشره. الوغ كالكيلي اف دو 1 اي اف دو 3، يعني بغا الصوره ديال واحد والصوره ديال 3. مزيان نديرو الكوريكسيون. هنا عندي اكزرسيس باش ما يتخلطوش ليكم. نمشي مباشرة للسؤال الأول. قال لي كالكيلي، عطاني نحسب الصورة ديال واحد، هادي بغاني الصورة ديال واحد. قلنا لا فونكسيون اف دو اكس إيتيكال à quoi؟ قلنا إيتيكال 2 اكس، اف دو اكس إيتيكال 2 اكس. تجي تنعوض مباشرة. عندي اف كمل قدامها هنا، عندي اف دو اكس. ملي تيقول لك اف دو اكس تساوي جوج اكس وعطاك الصورة ديال واحد، راه شنو بغا يقول لك؟ فيما كانت اكس خصك تعوضها بواحد. عندي هنا اكس، عندي الاف دو واحد، عندي هنا جوج. شنو بقى لينا؟ اكس ديال الضرب وندير واحد. واضحة؟ عندي اف دو ان إيتيكال 2 فوا 1، يعني فيما كانت اكس عوضتها انا بواحد، ما فيهاش مشكل هنا. الو شنو غتعطيني؟ اف دو واحد إيتيكال جوج ضرب جوج في واحد تعطينا جوج. هذه هي الصورة ديال اف دو ان. ندوز للصورة ديال اف دو 3. عندي اف دو 3 إيتيكال هي اللي تنقلبو عليها. صافي. قلنا كذلك حنا عرفنا لا فونكسيون ديال اكس اف دو اكس إيتيكال 2 اكس، وتجي تعوض. عندي اف ديال 3 جوج فوا 3 إيتيكال 2 فوا 3 إيتيكال 6. هذه هي لا فونكسيون ديال دونك اف ديال 3 إيتيكال 6. هنا لقيناها. دونك هذا حاولنا نديرو لا ريبونس الجواب ديال ان.
La réponse في la question 1. حاولوا تكتبوا معايا، اكتبوا معايا au moins هذيك. Faisons l'exercice 2. حاولوا تكتبوا هاد السؤال حيت تحتاجوهم دابا في هاد السؤال. واحد قلنا if de 1 est égal à 2 ou if de 3 est égal à 6. تحتاجوهم دابا ان شاء الله في الكتاب. alors غادي بيان نحاولوا بما اننا قرينا الطابلو ديال التناسبيه، الجدول التناسبيه، ضروري ما نحتاجوش يعني كيف ما قريناه، وانما غير باش نحاولوا نديروا الترتيب ديال هاد الصور هادو في هاد الطابلو هذا باش نحاولوا نصاوبوا به هاد لا ريبونس. شنو قال لك؟ ريبريزونتي غرافيك دو لا فونكسيون اف، يعني دير التمثيل المبياني ديال هذيك فونكسيون اف، ديال هذيك الداله اف. وحنا عارفين الداله خطيه دائما تتمر من زيرو. مازال عندنا جوج graphique de la fonction f. Bien. الصور اللي عندي خلينا نحاول ندير واحد طابلو صغير. هنا تكون عندي اكس، قرينا البارح في الجدول التناسبي. هنا عندي اكس، هنا تندير اف دو اكس. عندي اكس نمشي شنو عطانا؟ عندي الاولى عندي هو الصوره واحد، ها هي تنديرو هادو زائد 3. عندي الصوره عفوا ماشي زائد، عندي 3. مزيان. حاول نسد الطابلو. الصور اللي لقينا نحاول نديرهم بهم مغاير باش تعقلوا عليهم. الصورة ديال واحد شنو عطاتني؟ عطاتني جوج، يعني اف، وثلاثة عطاتني 6. غادي بيان نحاول ندير دابا المعلم اللي طالب مني. مزيان. نحاول قياسات. هنا عندي في اكس عندي حتى 3، يعني ما فيهاش مشكل. عندي ناخذ واحد هنا تمشي مزيان. غادي بيان. عندي واحد قياس نفس اللي خديتنا هو اللي ناخذ هنا 2 3 تندير لنا داكشي تقريبي et 4 5. مزيان. كذلك هنا نفس اللي خديتنا ناخذ هنا واصلين حتى 6، اف دو اكس واصلين حتى 6. عندنا 1 2 3 4 5 et 6. Très bien. شوف معايا نمشيو عندي في اكس. اكس شنو فيها؟ فيها واحد، ها هو واحد. هذه هي اكس صافي، وهذه تعتبر ايكغيك اولا اف دو اكس في هذه الحالة صافي. مزيان. عندي واحد مع من تمشي مع 2 خلاص. مزيان. هنا جاتنا جوج هنايا. زيد عندي 3 مع من؟ مع 6. 3 غادي سي بيان
سي سهل. المهم هاداك الشيء راه ماشي 100%. الوغ نحاولو لأن هنا عندي هنا أو تدخل فيها الزيرو، يعني هنا زيرو، لحقاش الإحداثيات ديال أو عندي زيرو زيرو، هادشي اللي تنحاولو ناخدو تشوفوها عندي أو تنديرو فيها زيرو، لحقاش الإحداثيات ديال أو عندي فيها زيرو زيرو. مزيان مشي لاحظ معايا الآخر أين هو دازنا الزيرو، وأصلا هما عطاولكم في الأول راح يدوها لكم بهاد الفونكسيون لينيير، وحنا قلنا في الدرس عرفنا أنها دائما تدوز من الزيرو. مزيان هذه هي اف دو اكس est égal à جوج اكس، هذه هي الفونكسيون. لاحظتي معايا هما بالمسطره تحاولوا ترسموا نيشان يمشيش من المجاهدة، تحاولوا ديروها ترسموا الأمور ديالكم مزيان. حاولنا دابا نديرو الإجابة على فونكسيون لينيير. دابا نحاولو ندوزو نديرو إكزارسيس ديال فونكسيون أفال. دابا هذا إكزارسيس خاص فونكسيون لينيير. اون باس نديرو إكزارسيس. يعني لما تنقلوها نحاول ندير شي تعديلات. هنا عندي فونكسيون أفان هي الأولى، فهمتوها هنا. هنا غديرو إكزارسيس دو. هنا إكزارسيس دو. عندي هنا دو فونكسيون أفان. هنا كذلك تكون عندي فونكسيون أفان. ها نحاول ندير واحد سين موان ناقص بليس ان. نحاولو نديرو شكون داكشي مزيان. السوان عندي هنا ناقص واحد، عندي هنا دو، هي اللي كانت عندي تخوا دابا درت. غيبقاو نفس الأسئلة لكن لا ريبونس غيكون مغاير. لاحظ معايا راه كاين الفرق غير بدلنا قبيله. انا كان عندي اف دو اكس لحقاش قرينا فونكسيون لينيير، قرينا اف دو اكس est égal à ax. هذه كما تنقولوا لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون لينيير. لا فونكسيون افان قريناها هي عندي اف دو اكس est égal à ax plus b. هذه حتى هي لا ديفينيسيون ديال فونكسيون لينيير. ندير افان افان غلطت. Alors, llevas Pablo Alors, la réponse, on dit l'exercice 2, attendez, qui me dit qu'on la fonction linéaire et la fonction affin, il y a fonction linéaire, f de x est égal à x, et l'exercice f de x est égal à 2x, d'abord, le deuxième exercice, elle a f de x est égal à moins de x plus 1. راجع هادشي كامل لا ديفينيسيون ديال f de x est égal à x plus b. قلت لك اون ديفيني لا فونكسيون افان.
Alors, le premier exercice, عندي عطاني صورة ديال f moins 1. هذا هو المطلوب مني، هذا هو تنقلب عليه. On a f de x est égal à moins 2x plus 1. On remplace moins 1 par x. Moins 1 par x. Moins 2 fois moins 1 plus 1. Plus 1. Égal à quoi? On dit moins 2 fois moins 1. Moins. C'est égal à plus. On dit la c'est plus. 2 fois 1 est égal à 2. Plus 1. Plus 2 plus 1 est égal à 3. C'est-à-dire, on dit le scoop est égal à 3. Donc, f de moins 1 est égal à 3. Alors, هنا حاولنا نكتبو ديال f ديال moins 1. دابا نكتبو f ديال شحال 2. عندي f ديال 2 est égal à moins 2 fois 2 plus 1. Moins 2 fois 2 est égal à moins 4. Moins 4 plus 1. Moins 4 plus 1 est égal à moins 3. هذه هي f ديال moins 2. Donc, f ديال moins 2 est égal à moins 3. Avant ديال 2, c'est moins 2. Égal à 3. Moins 3. Moins 3. زين؟ دابا حاولنا نديرو الإجابة على زين. هذه ما عتقدناش باش نديرو فيها لا دوزيام كيسيون. دونك ناخدو الصور نكتبوهم هنا باش نحتاجوهم. عندي f ديال moins 1 est égal à quoi? Est égal à 3. Ou f ديال 2 est égal à moins 3. Vas-y. Et voilà. هنا كلشي كتبنا لي هادشي هنا. لأن الدرس ديال الدوام راه ساهل مزيان، راه خصو شوية التركيز، راه ساهل مكاينش حاجة اللي صعيبة. مزيان. حاول ندير هنا قلنا لا دوزيام نكتبوه باش كل أمور واضحة. عندك graphique de la fonction de la fonction f de x, la change f de x. غادي ici ندير المعلم قريتو على هذا الشكل هذا. عندنا x وهنا كما قلت لكم y اللي قرينا في الدرس. دابا تنديرو f هنا تكون f دو x اولا f ماشي مشكل. تناخذ نمشي بالتدريج. عندي 1 2. حاولوا تختاروا الله يخليكم القياسات. ما عنديش هنا بالضبط باش هكا انما تروح. هنا كاين لي عندي الا مشيت هنا كما قلت لكم هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. تمشي بالنيجاتيف ناقص. هنا عندي موان زان
موان دو موان تخوا. هنا كذلك إلا مشينا الفوق عندي تمشي مع السهم بوزيتيف عكس السهم نيجاتيف. عندي 1 2 et 3 أصلا واصل حتى 3. كذلك عندي هنا موان 1 موان 2 موان 3 مازال. وغادي السي شنو عندي؟ أنا نحاول نحتاج هذوك الصور اللي لقينا نحاول نديرهم في واحد الطابلو صغير هنا. عندي إكس عندي إف دو إكس عندي موان زاد موان 3 تعطيني موان زاد مع تعطيني الصورة ديالي 3 عفوا تما عندي 2 تعطيني موان 3. مزيان هذوك الصور اللي حسبتهم تحاولوا ديروهم في الطابلو باش تخرج لكم داكشي صحيح. ناخدو لاحظ معايا عندي هنا موان زاد مع 3 موان زاد فين؟ عندي في إكس ياك ديال إكس دونك موان زاد هو جاني لاحظتو؟ شوف مع من؟ جاني مع 3 جا مع 3 دونك مشي هنايا يجيني مع 3 مزيان. ندوز عندي 2 مع من؟ 2 مع 2 جاني في إكس ها هي 2 مع من؟ مع موان 3 ها هي 2 فيني موان 3 ها هي. صافي تلاحظوا ما غيدوش لي من الزيرو نهائيا. غيدوز ليش من الزيرو. لاحظتوا هذه هي لا فونكسيون ديال اف دو اكس ايكال موان دو اكس بلس 1. هذه هي دوت الميديان ديالها. لاحظ معايا ما داش من الزيرو نهائيا ماشي. هذه هي فونكسيون الفا. فونكسيون الفا ما تدوش من الزيرو. انا قلتها وتنعاود نكرر لحقاش يكونوا اغلاط في هذا الباب هذا. نتمنى كلشي يكون مشى معايا في هاد دو اكزرسيس. وحتى اللي ما بانتلوش شي حاجه يعني بقى عنده شي ارتباك ولا شي حاجه في شي فقره ولا في شي بارتي ممكن يجاوبنا في الكومونتير ونحطوا لا ريبونس ديال لا كيسيون ديالك. والسلام عليكم. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وما تنساوش ديروا ابوني يجي باش يوصلكم دائما المعلومات الشامله.